هو عنده 10,000 دينار يجي يتسوق يشتري منك سم له ولعياله. يعني اريد شلون اريد ابلعها انا، شلون اعبرها، شلون؟ هن ال 10,000 بجيبه، هن ذني موظف عنده 10,000 يجي يشتري برمضان صايم يريد ياخذ لعياله يفرح عياله يرجع فيه، ياخذ لهم سم ويمشي. اليوم ايش قد بالشهر؟ 16. هذا 3/6/2016. اسمع له. هذا 4/6/2016. استاذ بدايته يعني شنو بدايته؟ هذا كسباير اقراه. شنو بدايته؟ اقراه. شنو كسباير شنو؟ شنو انا ما اشوف؟ خبرني عن الشرطة الاقتصادية بسرعة. هذا بي label ين العفصيله، بي شوفه هذا label وهذا label. اثنيناتهم منتهيات. اثنيناتهم منتهيات. يعني هذا يعتبر غش صناعي. غش صناعي. هذا يعتبر غش صناعي. بالخضر يقول انا مشتري منه. واللي على طريق السوير يقول انا مشتري منه. اي. وانتم تجون للمخزن ما تلقون هنا ما نلقى شيء. اذا اكو مخزن ثاني لبيع مواد ال expire. وجاي يطلع هذا المحل هسه اذا ثبت بصورة هسه محضر بين الرقابة الصحية وبين الشرطة الاقتصادية يغلق لمدة 30 يوم. جيد. تصادر المواد وتنحرق بباب المحل بحضور المحافظ. جيد. كل المواد expire مو بالطمر الصحي، لا بباب المحل هنا، وتكتب قطعه هنا اغلق المحل لممارسته الغش لابناء محافظة المثنى.